هذه الدخلة تاع المدينة الجديدة في عين مليلة، هذه تاع طريق الكاستور جواه الجبال، وراهي مستقبلا تكون مدينة جديدة للمزبلة العمومية تاع عين مليلة.